يا الله، السلام عليكم شباب، تم وصول وجبة جاوة بلبلي مخاليف شادة تبزير عراقي، صحة ونظافة وخير من الله، ضمان الصحة، سعر مناسب، سعر الزوج 20,000. إن شاء الله على الموسم جاهزة هاي الطيور، لأنه جاي تصبغ، بس مكان تستقر بيه إن شاء الله، وإنتاجها خير من الله، لأنه تبزير عراقي متعلم على الأجواء. سعر الزوج 20,000، مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي موجود بالوصف، إضافة إلى الرقم موجود روابط مال القنوات الأولى والثانية. هاي الطيور صحتها قدامكم. إن شاء الله موسم خير على الجميع.